على بركة الله. السلام عليكم. نتمنى ان يكون الصوت مزيان، نتمنى الاخوان ما يتصلش بيا شي واحد وانا كنشرح لكم الفكره. كما كنت وعدتكم يوم السبت على انني غادي نشرح لكم واحد الطريقة تقدروا تبداو بها بلا راس المال. بزاف ديال الناس كيقولوا لي عافاك بغينا نبداو شي domaine وما عندناش راس المال. alors الطريقة اللي غادي نعطيك واحد الطريقة اللي هي ذكية جدا واللي تقدر تبدا بها واللي تقدر انك تدخل بها واحد المدخول اللي بطبيعة الحال من بعد ان شاء الله نشوفوا كيفاش نقدروا اننا ن développer يو. alors قبل زعما سمحوا لي، قبل ما غنبدا الشرح ديالي خاصني نعطيكم واحد الجملة باش تفهموها معايا، ومن على هذه الجملة هذه غادي نبنيو الدرس ديال اليوم. 0 درهم، ما تحتاج لا درهم لا جوج، 0 درهم. غادي شوف، اي حاجة كنهضروا فيها على راس المال الا بطبيعة الحال كاين اما راس المال المادي وكاين راس المال المعنوي. هذه غتحتاج منك راس مال المعنوي. اشنو هو راس المال المعنوي؟ هو اولا الصبر، ثانيا الاجتهاد، وثالثا الخدمه. صافي، هادشي اللي غادي تطلب منك. ما غاديش تطلب منك حتى درهم من جيبك ما غادي تحطو. دابا غير سمعني الله يرحم ليك الوالد. la méthode شنو هي؟ قلت لكم قبل ما نبدا la méthode خصني نشرح لكم واحد الجمله. تيقول لك بما ما كاينش واحد ال produit ولا واحد ال service ما كيتباعش، ما كاينش produit ولا service ما كيتباعش. اي produit ولا اي service كيتباع، خاصك غير تستهدف la niche اللي انت غادي تهتم بهذاك ال produit ديالك. وعليه فمثلا الا خدينا مثال، نفرضوا مثلا عندنا واحد كنبغي نعطي هذا المثال، المهم عندنا واحد ال jante par exemple ديال الرانج روفر SVR، jante SVR ساويين واحد 20000 درهم، ولا jante ديال المرسيدس ساويين واحد 20000 درهم حتى هما ولا 15000 درهم، ومشيتي بغيتي تبيعهم ودخلتي لواحد ال groupe فيسبوك ديال الداسيا وقلتي لهم مثلا، اولا ديال الرونو ولا ديال سكودا ولا، وقلتي لهم بغي ها هما jantes بغيت نبيعهم وهاد ال jantes هادو دايرين 10000 درهم، حتى واحد ما غيشريهم من عندك. علاش؟ لانه انت داخل ال groupe اللي ال niche ديالو ما غاد الناس ما عندهمش المرسيدس وما عندهمش الرانج باش يشريو من عندك هذاك ال produit، وما غاديش يقدروا وما غاديش يعيروا هذاك ال produit اللي غادي تعطيهم، لان ال produit اللي غادي تعطيهم tout simplement غالي عليهم. اولا ما غيعرفوش ثمنه، ما غيعرفوش مثلا راه ال jantes دايرين 20000 درهم وانت بغيتي فيهم 13000 درهم، اذا راه الهوته هذه. ما غيقدروش هذه المسائل لانك انت مستهدف واحد ال niche لا علاقه. ولكن الا مشيتي لواحد ال groupe ديال الرانج روفر ولا واحد ال groupe ديال المرسيدس وحطيتي هذوك ال jantes اللي دايرين 20000 درهم، 13000 درهم، بزاف الناس غيبغيو يشريوهم من عندك. هذا هو المبدا. اذا دابا la méthode، سمعوني مزيان. كنت شرحت لكم، الناس اللي ما شافوش les stories يقدروا يرجعوا les stories غتلقاهم à la une. كنت شرحت لكم واحد الموقع سميتو hacksnation.com، وهذاك الموقع ديال hacksnation.com فيه بزاف ديال الكورسز اللي ساويين الفلوس في مجموعة من المجالات، ماشي غير في العمل على الانترنت. بزاف منكم راه حطيت في ستوريات الا متبعين، بزاف ديال الناس اللي كانوا تيقلبوا على ستوريا، تيقلبوا على produit، تيقلبوا على كورسز مثلا في ال civil engineering ولا كل واحد فاش كان تيقلب، ودوك les courses غاليين ولقاوهم تمايا فابور. دابا الفيلم اشنا هو اللي غادي دير؟ سمعني مزيان. غادي تمشي لهذاك ال site وغادي télécharger شي formation اللي ساويه الثمن. اي formation تما راه غادي تلقاها شحال ساويه، غادي تلقى ال formation. سير بلا ما حاطينش الثمن، سير قلب على الثمن ديالها وغتشوف الثمن ديالها. مثلا غتلقى formation ديالها واحد 20000 درهم ولا 1000 ولا 10000 درهم، غادي télécharger ها. كيفاش غن télécharger ها؟ راه شرحت لك كيفاش télécharger، حتى هي راه كاينه في à la une في ستوريات. انا غادي télécharger هذوك الكورسز، من بعد اش غادي دير؟ غادي ت upload يهم عندك، غادي ت upload يهم عندك. ومن بعد اش غدير؟ غتمشي للجروبات في الفيسبوك. انا عطيتك مثال جروبات في الفيسبوك. عندك انت مثلا ناس groupe ديال ال dropshipping او لا ال civil engineering او لا هذا، غتدخل عندهم تما وغتقول لهم انا عندي ال course الفلاني الفلاني اللي يساوي 2000 دولار، انا تنوفروا لكم ب 20 دولار، اللي بغاة ي contacter ني privé. الناس غادي يبداو يجيو عندك، غيقولوا لك اخويا، غيقول لك yes I'm interested، لان ال course تساوي 2000 دولار، هو خصو يشريه الا بغاة. انت راه جاقرو وعارف اللي نجاقرو، غادي تشدو تمايا وغادي تقول ليه 20 دولار صيفط عليا PayPal وانا غادي نعطيك الكورسز. خويا 50 واحد غتجمعهم، راه ما يمكنش ما تجمعش 50 واحد، غير 30 واحد راه ما يمكنش ما تجمعهاش، وغا 10 الناس ما يمكنش ما تجمعهمش. الا داير 50 دولار للواحد راه هي 500 دولار، هي 100000 ريال. 100000 ريال غتبدا بها اي مجال، من غير الا كنتي. من غير الا كنتي غادي تمشي par exemple دير dropshipping ولا هذيك هضره اخرى، ولكن 5000 درهم راه كافيه باش تبدا شي مجال. Alors غادي تعطيه، غيدوز لك الفلوس، غتعطيه lien، غادي télécharger وغتبقى تدير هكا في الجروبات. اي groupe غادي تمشي تقول لهم عندي واحد ال cours ساوي طان طان طان، ها هو ب 10 دولار، ها هو. هادوك الناس عارفين القيمة ديال داك ال cours، ولكن ما ديرش الخطا اللي هضرنا فيه على ال jantes المرسيدس. ماشي انت groupe ديال ال civil engineering ولا شي تخربيقه ولا ال big data ولا، وغتمشي تحط لهم groupe تقول لهم راه عندي cours ديال ال dropshipping، راه حتى واحد ما غادي يديها فيك. غتمشي للجروبات اللي غادي في ذاك التخصص، الكورسات اللي انت لاقي في هاكس نيشن. هاد la méthode راك ما خاسر فيها حتى وزه. يقدروا شي ناس غيقولوا لي واش هاد الشيء حلال؟ لا، هذا حرام. لا، شوف اخويا، الله يرحم ليك الوالدين، حلال ولا حرام، راه انت كتكراكي، ما عمرك ما خدمتي بشي حاجة ما مكراكياش. راه حياتك تخدم بال crack، راه ال crack حرام باش نكونوا واضحين. الا بديت تبدا تدقق، لا ال crack ولا هذا، كورسات راه محطوطين فابور، انت غتهزهم غادي تبيعهم. السلام عليكم. القلب فين كاين؟ هو واش انت كتعرف منين تجيب ولا ما كتعرفش؟ هو ما كيعرفش، انت كتعرف، انت كتبيع ليه صافي. يلا، وهذا الشيء اللي كاين في هاد la méthode هذه، نتمنى انكم استفدتوا. المهم هاكس نيشنز، راه هاكس نيشن و la méthode ديال الميغا رانا شارحه، راه عندي حتى هي، راه كلشي غتلقاوه في الالاون. دخلوا تما، شوفوا la méthode، شوفوا ال site، تيليشارجيو الكورسات، والله يسر لكم. الشباب، كي دايرين؟ هانيه بخير. اليوم غنبارطاجي معكم واحد المنتدى رائع جدا سميتو hacksnations.com. هذا واحد المنتدى غتلقى فيه اللي بغيتي، les courses مجقورين في ال dropshipping، e-com، digital marketing، sécurité، اي حاجه. غتمشي تكليكي على كورسز هنا، شتيها؟ تكليكي هنا، ها انت، ها الكورسز، اي حاجة طيح لك في بالك. قلب مع راسك، شوف انت شنو هو التخصص ديالك، شنو الحاجة اللي بغيتي تقرا. المهم هادو راه دروس اللي بالفلوس، ولكن خوتنا في الله جا قريناهم وحاطينهم هنا فابور. ها انت، ال cyber security، web development، master YouTube، master YouTube، اش قال لي هذاك خونا؟ صناعة المحتوى، صناعة المحتوى. يلا تكليكي عليها. كيفاش تنتيليشارجي؟ كليكي على صناعة المحتوى، نجيو والله سيدي نلقاو هنا. ها انت، ها download links، كليكي مع راسك. اخوان، صباح الخير. Alors كيما وعدتكم، ان شاء الله غنوريكم كيفاش تيليشارجيو من ميغا بلا ما تطيحوا في المشكل ديال ال limite. اول حاجة غادي ديرها معايا، تبع معايا الخطوات وحده بوحده. انا غنبقى نرمي ستوريات، انا دابا غنسجل live، غنسجل ونرمي في ستوريات. سير معايا دقه دقه وتبع هادشي اللي غنقول لك. المهم اول حاجة غادي دير ليها هي انك غتدخل لهاد ال lien، ورد معايا البال، هاد ال lien اللي غادي نعطيك دابا خطير نوعا ما على خصوصياتك. اذا غادي دير واحد جيميل جديد وغادي تدخل لهاد ال lien بالجيميل الجديد اللي غدير، ماشي بالجيميل القديم. علاش؟ حيت هاد السكريبت اللي غادي نعطيك تيعطي l'accès ل Google Photos، يعني التصاور اللي عندك Google Photos وال Google Drive ديالك، وحنا ما عارفينش هاد الناس هادو شنو يقدروا يديروا لنا ب les données ديالنا. اذا دير جيميل جديد، ال Drive يكون خاوي. متفقين؟ اذا هذه اول حاجه، ما تدير swipe up باش يخرج لك ال lien. دابا العماس راك دخلتي لل lien مزيان. اذا اول حاجة غادي دير يا صديقي، غادي دير هاد mount Google Drive، غتكليكي على هاد ال play هادي، شتيها؟ وهاي راه شتيها كدور، خصك تسناها حتى تسالي. غيطلع لك واحد اللعيبة باش تربط ال Google Drive ديالك مع هاد ال Google Drive ديالك مع هاد السكريبت. من بعد، بطبيعة الحال انا هاد المرحلة راه كنت تجاوزتها لان déjà تيستيت قبل ما نشرح. اذا كما قلت لكم، هنا فين كتكمل الخطوره، لانه بطبيعة الحال راه كيقراو لك كاع les données ديالك. هذا اللي صاوب هاد السكريبت يقرا لك كاع les données، داكشي علاش ديرو في Drive اللي هو خاوي. دابا غنجيو لهنا ال lien، بطبيعة الحال غتهز ال lien ديال مثلا بحال هذا ال cours هذا، ها هو ال lien ميغا، غنهزوه وغنجيبوه لهنا وغنحطوه في هنا. ملي كتحطوه هنا، نفس المساله، كتجي ملي كدير play نعماس كيبدا télécharger. ها انت لاحظ معايا، ها هو راه télécharger. المهم انا راه سبقتكم. ملي كيكمل كيجي نعم سيدي وكيحط لك داكشي اللي تيليشارجا، تيحطو لك هنايا. اذا باش نشوفو، ها هو ال cours تيليشارجيتو وحطيتو هنا، ها هو. من بعد تيليشارجيه ديك الساعه، لان ال Drive ما فيهش limite، تيليشارجيه على خاطرك وجيب حطو عندك في PC. Voilà، هذه هي la méthode الاخوان، نتمنى انها تكون عجباتكم. بطبيعة الحال الاخ اللي كان صيفط ليا راه صيفط ليا واحد ال lien ما كانش خدام. المهم رانا قلبت لقيت في lien اخر اللي خدام، وهذا اللي بارطاجيت معكم. راه une fois كيسالي. كتلقاه في ال Drive، ومن ال Drive télécharger. ديك الساعة راه جوجل راه ما فيهش ال limite، télécharger مع راسك ال cours، حطو في ال PC ولا خليه في ال Drive ولا شنو بغيتي دير. طبيعة الحال عندك الحق في 15 جيجا مجانية في جوجل Drive. كتبقى الطريقة الثانية واللي هي كلاسيكيه، ويمكن البعض الكثير تيعرفها، هو انه راه تبدا تبدل ال IP. حنا في المغرب الحمد لله عندنا هذه الامكانيه، انه ملي تيكون téléchargement ديال ميغا، ملي تيقول لك صافي راه وقف ال limite، طفي الروتور، شعلو، راه غادي يعاود يعطيك IP اخر تقدر تكمل. هادشي الا ما بغيتيش تخدم بهاد la méthode. اما الا بغيتي télécharger بلا ما توقف، دير هاد la méthode اللي شرحت لك، وراه غادي télécharger بلا ما توقف. كما قلت لكم، انا جربتها شخصيا، راها خدامه. Télécharger ال cours كامل، وقدرت انه من ال Google Drive راه درت ليه download لل PC ديالي و télécharger ال cours. تبارك الله عليكم.